بدك كوم؟ اي كوم، طلع الكوم. اي 200,000 طير. طبعا يا اخوان في عروق فزت قبل شوي خلطت فيهم. شو هذا؟ هي الكوم. طلع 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 طلع، ما شاء الله. هاي بدك كوم؟ كلهم كلهم قربوا. شو هذول؟ متأهب متأهب، بس على مين؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم ألف عافية يا إخوان. يوم جديد وموضوع جديد ومغامرات جديدة بإذن الله. طبعا يا إخوان في بداية المقطع نكسب الصلاة على الحبيب سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ريت يا إخوان تحط لنا like، تعليق، تفجير المقطع. زي ما انتم شايفين حمام الصبح طايرة، مش عارف وينها وينها، هيا فوق راسي، هسه اصور لكم اياها، فرجيكم شو عملنا، ايش كمان تعديل عملناها. طيب حمام الصبح كترانة، شايف لك اياها ابو السوار؟ والله كترانة. طب ليش؟ هسه بقول لك ليش. شوف الحمام الجديدة، الحمام الجديدة حطيناها هون. طبعا بدنا نضيف بعد اذنكم، بدنا نضيف كمان طيرين على الجداد. الكشميري ما غيره هيو ما شاء الله اللهم بارك. وفي عندكم العبسي الزرزور، عبسي مسكر يا اخوان، مسكر عشر مسكر، اموره تمام 100%. وفي عندكم الامازوني الازرق، امازوني ازرق، ده انا مش بيضة زرقاء، امازوني ازرق، ومسود القراقطة، مسود الشوكولاتة، الريحاني الازرق، الابرش باكل قتله جوا، المطوق، الابلق، السيكي الازرق، اللهم صل على سيدنا محمد، السكري، القرباش، الابلق اللي هون، طيرة الشوكولاتة، الموردي، المطوق، السيكي، اسطنبولي الاحمر، شفر، يعني اللهم بارك. الحمام بتحط قاعدة، استنى افرجيكم. هسه هدول الجداد خليتهم محل الطقاطيق الصغار اللي كنا ايش بنوعي فيهم. يعني عندك كله مع الصبح كله بالخشاي حطيتهم، القويز، البربريسي، الدباني، المنمر، الشخشلي، البلوني، هذول كانوا بالخشة هذيك. عندك الفراخ، المراس الاحمر الصغير، فرخ ال dragon الاسود، فرخ الشفر الاسود، هيو تمام. هاي الشباب كلها كانت وين؟ العنابيات. هاي الشباب كلها كانت بالخشة اللي هناك. بالوقت الحالي، بالوقت الحالي حطيتهم كلهم بالخشة هاي. لسه طبعا مش الكل متعود عليها، بس قدر الامكان. هسه طب الخشة هاي شو فيها ابو سوار؟ هسه بقول لك شو فيها، تعال جاي. طلع هذول في عندك الزومبيات اللي ننزقهم، هاي طيرة، هذا من فراخ ال F 16 اللي جبناهم من اول. اليهودي ريشه مبري مريحه، تمام. اليهودي الاسود برضه ريشه مبري مريحه. الاسطنبولي الاحمر هذا بدي اشيله. المسود هذا برضه مريحه، العبسي مريحه، البربريسي اللي كنت ادزه مريحه، هذا اللي صدناه كمان، وهذا صدناه، والله حلو هذا. في القرقاطي صدته كمان. يعني هاي الخشة وهاي التكلجة مريحة، والنوريات السود. هاي الخشة يعني شكل لون، هاي الخشة شكل لون. طبعا هون القوية كالعادة، والبواز هون، ايوه نقرب عليهم، والعروق على الشمال، والعروق على الشمال زي ما انتم شايفين. طبعا اليوم الجو شوي ابرد، براد، في هوا، يعني الهوا حلو والجو براد براد، يعني مش انه شوب، لا براد، والجو مرتب ومتكتك. وهذول الجداد حطيناهم على العبس اللي جايبينه جديد، ايوه بيهوج، وعين الله عليه. بسم الله، وقف ولا. طيب يا اخوان، والحبة هاي طويلة بس توقف بتبين، بس مش موقف على العلاقة مش مبين وقفتها. حبة حلوة وجميلة. طبعا انا هون صوت الفراخ وما الفراخ، انا قبل شوي علفت، قبل شوي علفت، فالوضع ايش هون؟ الوضع متكركب. طيب تعال هون عندك برضو، في عندك الشكلي هاي حاطينه على الشكلية، تمام لهون. وفي عندكم العبسي الاسود، برضه نفس الشيء نازعه. إيه علقت الكاميرا، نازعه على الطيرة هاي، اللهم صل على سيدنا محمد. وفي عندكم برضه البراملي الأسود، الحبل خلينا نطلعه، برضه نازعه على الطيرة البربرسية الصفراء. هذول برضه شو شغل نزع المزهورات، هذول قربوا يفكسوا، هذول مفكسات امورهم تمام. هذا الفحل اخذناه من اخونا عامر، نوجه له كل التحية، حطيناه على الطيرة هاي، فحل جميل يعني صادر منا بزرة عسكرية، حطيناه على الطيرة هاي. طيب استغلت انه الجو براد والجو جميل وشاعري، الله الله الله، طلعتهم كلهم. طبعا في والله هوا صار منيح. طبعا الحلو يا اخوان انه في تلت فراخ فيهم انكرشوا وانجردوا قسما بآية الله وانا مش منتبه. طلع الحمام دليل انه معلقه بالهوا، في هوا قوي، انكرشوا وانجردوا وانا ايش مش منتبه لهم، وصاروا ما شاء الله عليهم يعني بروحوا برمحوا مع الحمام. هاي الحمام مشكلة بتطير الصبح، يعني افتح عليها الصبح بتروح تعطيها. تعال مرقع الاحمر بالصلاة على النبي. السيكي حكاية، السيكي هذا الازرق ماكل قتل لقايل بس شكله. راحت الحمام. السيكي حزين الازرق ماكل قتله لقايل بس. طبعا انا نشرت اكمل حبة، نشرت السكري اللي بهوج، والقرباش اللي جنبه، والابرش الازرق، هذول نشرناهم. طلع الحمام كيف بس كانت. طبعا طاير مهتري يا بيي البلوني، شو صار فيه؟ هي هي بلوني خلع خلع. هي خليه يجي، حط خليه، تعي تعي. هاي الفرخ، هذا فرخ الشفر قلت لكم عنه. يعني البلوني خلع خلعة الله مولاها. هاي الاخوان العنبيات يا اخوان طلع يعني كل شيء بتلاقي منه اثنين، مثلا شخاش الاسود هاي واحد وهي واحد، عنبيات حمر هاي اثنين، القويز والبلوني تقريبا نفس الشيء. في عندكم ايش كمان؟ تكالجة في عندك اثنين، هاي هون واحد ازرق، في الاسود كانوا مع طبعا الصبح انا قاعد بحكي. بواز في ثلاثة حدث بلا حرج. تمام. أرباشة جبنا لكم هون واحد اسود وهون واحد احمر. شكالي، النحاسيات، هاي المقربل، وهي اخوه اللي فوق. هذول يا اخوان اخوان، هذول هذول هذول، هذا الحبة هاي والحبة هاي اخوان، هذول اخوان يعني. وعندكم هاي العبسي الاسود هذا الحكاية. في عندكم برضو العبسي الثاني برضو هذا جميل وحكاية، بس مش واقف وقفته، توقف وقفته طلع بجنن. أرباش مالك نافخ هيك، لا تقوليش تعبان، بس طمني عنك. هسه فرجيكم شو بدي اعمل هون. طبعا يا اخوان حبستهم كلهم، هيهم، تعال نشوف. هيهم حبسوا العلاقات، امورهم تمام. هذا الأرباش انا حطيته معهم الاحمر، نقلته عشان ياكل بس لانه تعبان شوي. هسه شو بدنا نعمل؟ بدنا نطلع العروق بس بدون الفرخ هذا الصغير لانه هذا حيعجب علينا. خليكم معي نطلع العروق. هاي طلعنا الشباب. شكل احمر اطلع، شكل احمر يطلع على السما مباشرة. طيب تعال نشوف. هاي المطوق النحاسي الابلق، المطوق الثاني، المطوق الاسود، حردون السيلفر، المسود الاسود، الشكلي، العبسي، البراملي، النحاسي هي ورا اخوه، المكرفل، الشكل الاصفر، الشكل الاحمر، والمطوق الاصفر. طيب شو نطلع فيهم؟ نطلع فيهم كلهم. يلا طلعوا. يعني استغل انه الجو شوي اليوم برد، طلع العروق لحالها. طبعا انت لسه يعني انت تشوف هاي الخشة بتعرف انه كمان. طبعا يا اخوان احنا العروق برضه بنصفي منها، يعني قديش صرنا شايلين منهم هذول، هذول قديش صايرين شايلين منهم، يعني اللي كان بده تليين، اللي بده كذا. مثلا القرنفلي صمايته مكسورة، صمايتين والتنتين، تنتين فاقد صمايتين، ما بقدر اطلعه، بطلعه انا هسه كمان شوي، بخليه يلف اكمل لفه. طلع العروق، هاي العروق لحالها هيك، العروق سك بدون اي اشي، فاهم علي كيف؟ بس ما بقدر، ايش هذا القطع اللي فيها؟ ما بقدر انه ايش مطوق الهلس، إيه اني اطلعه معهم، بهبلهم بهربدهم تهربد، بهربدهم ايش تهربد. طبعا الصلاة على النبي، هيهم قاعدين بسوقوا العروق، قاعد لحالها بتسوق. هي ها طلع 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 طلع، يعني بدك عروق تسوق، هي بنسوق لك عروق. الصلاة على النبي. لكل واحد اي اسم الانحاسيات جداد، صار لهم اقل من 5 6 ايام فيهم. بعت الصورة مش مبينات هيهم. لكل واحد بقول لي سوي هيك واعمل هيك، بنقول له بنحب نوجه لك تحية ونقول لك العروق راحت من وين؟ من هيك لهيك. ايوه طلع الله يبارك. وين؟ طلع طلع، نرجع الكاميرا عشان نشوف المكان الحقيقي. بدك تتجلى على العروق، بدك تتصبب على العروق، بتحسها يا الله طايرة بواز، والله بتحسها يا الله طايرة كشامرة، ما هي عروق يا زلمة. هيك العرق، هيك العرق، يسعد دينك ابو سوار على هيك عروق زي ما والله بترفع الراس. اول مرة بمدح حالي يا اخوان، بس والله بيطلع لي، والله بيطلع لي، والله والله بيطلع لي، والله بيطلع لي. طلع العروق، وين راح؟ هاي العروق، هيك العرق، مش 4 5 لفات ووقع بالشارع، ولا حط لي اياه على الارض وقول له تعي تعي بشوال علف هون، تعي تعي، فيش على الارض. العرق سوقه، خليه يكون بوز، خليه يكون شخشلي، خليه يكون مراسلي، خليه يكون كشميري. الله ايوه دعسات. وين عبد الرحمن؟ عبد الرحمن بقول يا ابو سوار انت بتقعد تتجلى لحالك، انت اناني. هي ها هي بتجلى انا وياك يا عبد. هيهم هاي بنتجلى انا وياك على هالعروق الحلوات. بكره بنزود لكم اياهم، بنعمل لكم اياهم كمان 30 35 حبه هيك بالعالي، شامطوا يسوقوا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وين راحوا؟ ايوه دعسات. والله يا اخوان اقسم بالله انهم القوية عندي ريشها واقع، انهم ما شاء الله طيارات احسن من القوية. خليهم هسه بس ايش يجوا، خلينا نتصبب شوي عليهم لما بتسوقوا. خليهم بقلبوا لجوا، قاعدين بحفروا حفر لجوا. الصلاة على النبي. مين المستلم القيادة غاد؟ والله ماني شايف. مستلم القيادة البراملي، هي فك عنهم، البراملي فك عنهم بس. الهلس البراملي، خليهم هسه بس يوطوا نصور اياهم. طبعا تعال جاي، هيهم قربوا، بس مش قربوا قربوا يعني، بس صاروا اقرب من اول، اقرب من اول. نقرب السرعة عليهم. طلع ما شاء الله. الله يا اخوان، طلع طلع طلع، ايش هذاك البرامل، البرامل بسحب فيهم، طلع طلع بسحب فيهم اخو الشلن، بسحب فيهم سحب. طبعا هي قطعة هم كسروا، هي هون ورا هو، هي هم كسروا، هسه برجع بركب فيها. بده يسحبهم، بده يسحبهم، طلع طلع برجع بيستلم القيادة وبرجع شو بسحب فيهم. بسم الله. ايوه رد. شوفين شوفين، هيا يا هذا، ايوه هذا البراملي، ايوه ألس البراملي. بده يسوق فيهم خاوة. طلع يا المطوق الأحمر برضو قطع قبل شوي، رد فات فيها. خليهم يركبوا مع بعض. هذاك البراميل الأصفر اللي تحت شكله تعب. طبعا يا اخوان هذول لسه بدهم تليين كمان، يعني دول خلص طالعين من رمضان مهلوكات، بدهم مسك مغارب وعلى البر مدعكم دعك. بس طلع ما شاء الله والله طيارات، والله يا اخوان يعني صار لهم فترة طويلة طيارات وهيهم بيطيروا يعني مش انه وقعات، لا بضلهم بدون مصفر بدون ولا اشي. ولو خليهم والله بخلي لكم يوم كمان، هسه نص ساعة، نص ساعة كمان بخلي لكم يوم، ما عندي مشكلة، لسه فيهم مجال تحملوا. تحملوا ما شاء الله، وهيهم رايحات جيات بدعك ودعك قاعدين. هيهم مسكوا برمة، بس خليهم ايش طبعا اشتغلوا وراحوا بما يرضي الله. والله خليهم هسه يحطوا، بس يحطوا نصور لكم اياهم. تعبوا والله، هلكوا هلكوا هلك. وين هذا البرامي لف لحاله، وين هذول لفوا هون. خليهم هسه يحط، بس طلع القرنفل اللي معهم يلعب. ايهم حطوا الاشاوس، حطوا الاجاويد. طبعا يا اخوان خلنا اكملكم شغله، طلعوا الكوم، استنى شوي. هاي الكوم الصح، بدك كوم؟ هاي كوم، طلع الكوم. هاي 200,000 طير. طبعا يا اخوان في عروق فزت قبل شوي خلطت فيهم. شو هذا؟ هاي الكوم يا اخوان، هاي طيور وليست حريقة. طلع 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 طلع، ما شاء الله. هاي بدك كوم، كلهم كلهم قربوا. شو هذول؟ الشكل الاصفر ايش حط؟ ايش هاي الانواع؟ شو انواع الطيور؟ صقورة ولا ايش هاي؟ يا اخوان هاي كلها صقور، كلها يا اخوان، عشان هيك العروق اللي التمست كلها صقور هاي يا اخوان. يا حرام العروق قادرة تحط. طلع طلع. يا عفو الله المنظر، لو تشوف المنظر كيف. السما كلها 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 مليانة. يا اخوان هاي كلها صقور، ولسه جايات جايات من جوا، هاي افواج افواج. هي مقرب هسه شفتهم. طبعا في عروق تزعرت، ابصر وين راحت، والله العظيم ما بعرف. طلع المسود وين صار؟ المسود قلب جوا جوا. البراملي وين راح؟ يا اخوان هم فزوا فزوا وحده، قسما بآيات الله حسيت انه في اشي. طبعا حلو النحاسيات الاثنين فزوا، جداد النحاسيات. طلع طلع طلع. شو بيصير؟ هيا طلع صقور، هاي كلها صقور هاي. ايش هذا؟ ينحاس، ينحاس واحد منهم، هاي واحد من النحاسيات. طب نحن بين واحد. هات نشوف شو ضل شو ما ضلش، شو اللي فز شو اللي ما فزش. يا الله شو بيصير. هالعبس الزرزور يسعد الله. هيا هذا ايش هذا؟ هذا البراملي. يا براملي مش لاقي غيرك انت، تبركن عليك، روح جيب لي الباقي. هاي العبسي، هاي العبسي، كتف كتف العبسي. هاي المسود، ايش هذا المسود ولا المطوق؟ هذا المطوق، المطوق الاسود. هاي النحاسي. طلع طلع بلش يبين طيور. هيهم هيهم بلش، بس راحت الصقور بلش. هاي العبسي. وفي عندكم النحاسي الاول ولا النحاسي الثاني؟ ايش ضايل؟ يا عفو الله، بس شو اللي صار؟ شو اللي صار؟ الكركبة اللي تكركبت جد كركبة. ايوه هذول حطوا، تعال العبسي المطوق والمكرفل. شو ضايل؟ هي هذا النحاسي الثاني اخوه، وهي السيلفر الاحمر. على فكرة ضل طير يا اخوان، والله بعدوا لي قال ضل الحردول الاحمر. شو الحردول الاحمر؟ عشان اقلهم حجما اخذوه الصقور. ضل الحردول الاحمر، هاي المص الاحمر، السيلفر والشكل الاحمر. ضل الحردول الاحمر، هاي المطوق موجود، النحاسيات موجودات، طوقين حمر موجودات هيهم جنب بعض، والمطوق الاسود ممتاز، مسود الاسود، والعبسي والابلق السيلفر، الشكل الاصفر القرنفلي. ضل اللهم صل على سيدنا محمد، الحردول الاحمر وين راح؟ هسه ان شاء الله بيجي. اخوان السما، السما هي فضيت، بطل فيها ولا اشي، ولا الحردون. الحردون شكلهم سحبوه معهم عشانه جديد، راح مع العجقة. شفتوا العجقة يا اخوان؟ السما كانت جد عجقة وصقور والحمام خايفة، شكلهم سحبوه. يا بيرجع من هون للمغرب يا العوض بسلامتك. طيب خلينا نحبس العروق. تعي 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 تعي، استنى شوي، خلينا ايش هسه نحبسك وياهم. بسم الله، نجيب المعلف بس. تعال. حطيناهم علف. طا خايفات يا اخوان الصقور، والله العروق جفلت. طلع طلع قديش خايفات. خافوا. كان المنظر بالنسبة لهم مرعب. أتنزلهم بالعصاي. طلعوا خجولين. يلا سيلفر ايش مالك؟ استنى، نزل السيلفر، هاي نزل. فوت جوا، انحبسوا كلهم. صل على سيدنا محمد. خلينا نسكر الباب هسه شوي، بطلع حمام الموعد، بركي اجا الحردون على حمام الموعد بإذن الله. هات نفتح الحمام. طلعهم بدري اليوم، الجو براد، استغل الأمور إنها براد. يلا روح طلعكم مرة واحدة ولا يلا روح التكلجي. يلا قرقاط روح اطلع بلا هبلك. واز مستلحمات يطلع. هاي هذا حمام الموعد دعست كمان. ايوه طبعا هذول هسه حيعجبوا، هذول حيعجبوا مع انه الريش تاعهم واقع مبري، بس عشان الجو براد هسه بيبدعوا باذن الله. بس ايش بدهم اياهم يلحقوا الصقور يجيبوا الحردون، دبروا حالهم اليوم، يدبروا ايش حالهم. الصلاة على النبي. طلعت نشيطات، عين الله عليهم. ايوه ما شاء الله. طبعا يا اخوان هاي الحمامة هيها شدت، وين راحت؟ هيها قاعدة بتقلب جوا. استنى شوي خلينا هون بس اصور لكم اياها، خليها تقلب براحتها وتكتك الامور. انا ما بدي اخلي الفيديو طويل لانه طلعنا حمام الصبح، طلعنا كشينا العروق، وهي حمام الموعد. شو رايكم نوقف تصوير ونخليها للبواز؟ هسه بس نيجي ايش؟ هاي الحمام قاعدة بتقلب شوت هون وشوت هون، بنطلع لكم البواز معاهم ونفرجيكم اياهم. هاي قاعدة بتقلب لجوا. طبعا يا اخوان طلعت لكم البواز، ايوه هم شدوا كلياتهم مع بعض. ايوه طلع هاي البواز مع الحمام مع الحفلة كلها. How many? طيب يا اخوان طلع الحمام. ايوه شدت، مش شد، وين راحت؟ بالعالي. هي هي راحت على العالي عالي عالي. طيب نرجع شوي بالزوم تبين الشيء. هيا اليوم كله حماس، كله اكشن، كله نار. وين والله ماني شايف. هيا هيا رايحة البواز مع القوية بالعالي، طالعة شادة شدة مرتبة. لا اليوم الجو حلو للحمام والله، جو جميل وشاعري. هذول اخوان الاثنين اللي غاد مش عارف إلي ولا مش إلي، والله ماني عارف اللي بيلحقوا ورا هذول. طلع الصلاة على النبي. بذرة رايحة بالبذرة فوق فوق فوق. شو اساس تنزل ترجع. بس الحمام مطيط، هاي الحمام بس الحمام مطيط. صار عندي فضول اعرف مين الاثنين اللي كانوا فوق. طلعوا هيهم بلديات، والله بجلطوا، والله يا اخوان بجلطوا البلديات. ذول اثنين بلديات فحل وطيرة، شكلهم بلدي. طلع طلع هي. طلع طلع فحل وطيرة، راحوا شدوا مع الحمام وبروحوا وبيجوا وهيهم ولا معهم خبر. الحمام قربنا على وقت المغرب، الحمام قاعدة بتوطى. هسه نمسك عليها شوية برمة، نوقع وجهها شوية بس عشان حرام كلها جناحها مسود. ايوه بلديات، ايوه يا حبيبي. اليوم ما شاء الله. طيب الحمام رجعت طلع، بس فيها يا اخوان اشي حبة حمرا، مش عارف هي الي مش الي، مش مبينة على العالي لانه الحمام مش مبينات. فيها حبة حمرا، مش عارف في نور احمر الي مش الي، والله ما هو مبين معي. بس هسه بس الحمام توطى تنزل لتحت شوي. هاي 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 هات نشوف هيك، بس تنزل لتحت بنشوف ايش فيها. الصلاة على النبي. يا اخوان الحمام وطيت، والله وطيت. هي فيها اشي احمر، هي فوق على واحد، هي شايفينه؟ هي بالمقدمة. استنى شوي هيك هسه بإيدي. هي اللي فوق هذا. هسه نشوف شو هذا. بس تنزل الحمام لسه بتقالب، قاعدة تشقلب. لسه بدري، انا مطلعها بدري عشان الجو بارد اليوم. صار لها فترة، يعني فترة منيحة طايرة، بس انا بصورش كل شيء عشان الفيديو صار يا اخوان انسى ابصر كم دقيقة والله ماني عارف، بس عادي ما دام في الامور حلوة وماشية زي اللوز. يعني شو بدكم احلى من هيك؟ تعالوا الصبح العروق ساقت. هذا الاحمر مش الحردون، تخيل نصيد احمر بدل الحردون. يعني ضيعنا الحردون لحد هسه ما رجعش الحردون، ما بعرف وين اخذوه. هذول الطيور المهاجرة هاجر معاهم، الله يهديه ويصلح باله ويسم بدنه. هاجر معاهم والعروق حبسناها وعلفنا لهم، كل واحد واقف متأهب مكانه، امورهم على العال. طبعا عشان هسه نشوف شو بده يصير هون بالاحمر، هذا بده يحط ولا لا. طلع يا اخوان، خليتها تحط الحمام، صار لها زمان طايرة، مش عارف الاحمر فيها طلع والله ماني عارف، بس في شي سحب طلع طلع. ايوه ايوه ايوه، ايه جاي حاططها والله، جاي حاطط لحاله زي السلام عليكم. شو هذا مكاوي؟ عنابي، عنابي احمر، عنابي احمر. والله يا اخوان انا كنت حاسس انه عنابي، وقعدت اقول بجوز من العنابيات تاعوني، طلع لي العنابيات تاعوني. هاي واحد، ايوه، وهي الثاني تحت، هي تحت البلوني، هاي واحد، هاي واحد. صار حجمه اكبر ما شاء الله. هاي العنابي، والله عنابي حلو، بيقرا وبكتب الشب، الشب بيقرا وبكتب. هات نشوف هيك، بسم الله. تعي تعي تعي، تفز. سامحك وعاد تفز، فالبواز فززوا الدنيا. تعي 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 تعي. تاي يا رب صدق. احلى باكستاني، جيب لي، جيب لي يا جاي، جيب لي يا باكستاني، جيب لي يا جاي، جيب لي يا جاي. تعال هاي نزل. يا سلام والله مسالم الزلمة. ها تعال يلا جوا الخش، جوا الخش. تعال تعال. اخذوا النوري على السطح هناك على الشقة الثانية. طلع على الرف رد نوري، طلعه على زاوية الرفصة على اليمين. هاي نوري ليش هيك تعمل فيه؟ تعي تعي. صار بده يفز. طلعوا والنزلة هاي صحته للطير. خليه خليه شوي، خليه. اخوان رد نزل على الارض. هيو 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 هيو. بس ايش الحمامة، ضل الحمامة تفزفز. تعي تعي. خلينا نفوت نحبسه جوا. تعي تعي. يلا جوا جوا، فوت جوا، فوت جوا، حيشبع هو برا. تعي تعي. حفلة حواليه. طبعا هو ايش؟ راح على اليمين هيك، راح هيك، راح عنده خشش هناك. تعي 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 تعي. يلا ما تقل وجهك، ما برد وجهك. تعي تعي تعي. بدنا نجيبه غدر، بس هو صحينا الطير، طلع صاحي. يعني الطير طلع، يعني اول ما ابلش اقرب متأهب. بس على مين؟ ولك انا متأهب اكثر منك. طلع والله حلو جميل الطير. متأهب ولا؟ وانا متأهب اكثر منك. والله طير جميل وأمور. طبعا يا اخوان احنا هيك بنكون وصلنا نهاية حلقتنا اليوم. صيد اليوم هي كان عنابي أمور ولذيذ وحلو وفرفور. طلع علي على الكاميرا، ابتسم للكاميرا ولك ابتسم. طيب هيا يا اخوان صدناه غفيناه غف زي ما انتم شايفين. حبة مرتبة. اخوان لا تنسانا بال like، تعليق. فيديو اليوم جد اسطوري، يعطيكم الف عافية وكل عام وانتم بخير للجميع، وسنة سعيدة عليكم. بمناسبة يعني عيد الفطر السعيد، يعطيكم الف عافية. السلام عليكم.